可以可以。哦哦哦。对。你说。刘贝的，今年26岁。对，欢迎你来到我们店，很开心认识你。 Yes, welcome. Yeah. تخيل معايا دابا هادو كيترجموا لك، يعني اي حاجة كتقولها باي لغة كيترجموا. دابا هادو اي واحد كيهضر حداك كتشوف كتكتب لك كتبة بالخضر هنايا، ما عرفتش واش غتبان لكم شي شوية في التليفون، وهذيك الكتبة بالخضر كترجم لك يعني شنو كيقول، اي حتى بالمغربيه بالدارجة كترجم اللغه، يعني اي لغة عزلتي في التليفون. 可以去设置语言。 Voilà, l'application هذيك كتعزل يعني اللغات اللي كاينين هنايا، العربيه، français، l'anglais والشينويه، المهم اللغات، وصافي كتعزل وكترجم. 它有提词器，如果说你要开会的时候，你可以把文档提词到上面，到时候演讲开会它就会显示，对，然后有 AI，还有会议纪要，然后你可以录音，然后 AI 会帮你转成文字，导航，还有支付功能。对，你可以说乐奇帮我支付，需要绑定自己的手机。 Voilà، هذه كما كتشوف كترجم لك اللغات، فهمتي؟ كتهضر مع ال AI، يعني تسول les questions يجاوبك، وكتخلص يعني الخلاص كما كتشوف الكاميرا هنايا كتسكاني لك يعني بغيتي تخلص. 贵不贵？不贵，这个真的那个只能翻译的，而且它只能续航2个小时，它的要3999。 هاي دابا غادي تخلص، شا كدير التليفون عليها كتقول لها لاكسي. 对。 Voilà، فيها حتى المزيكا هنايا، فيها هذيك الباف هنايا، هذوك les options في هذوك النظاظر، يعني les options اللي زوينين، يعني كيترجموا لك، يعني اي واحد كتعزل la langue اللي بغيتي، يعني سواء كيهضر معاك الواحد بالشينويه، ب français، l'anglais ولا العربيه، وكيترجم لك داكشي، فهمتي؟ يعني en même temps يعني داكشي اللي كيقول كيترجم لك يعني كما هو في الحقيقه. ف l'option عاوتاني كتسمع، يعني تقد تسمع تهضر بها، يعني يهضر معك شي واحد في التليفون، تسمع الاغاني. فعاوتاني l'option ديال ال AI، يعني تقد تهضر مع ال AI تسولو يجاوبك. و l'option عاوتاني زوينة فهي كتخلص، تسكاني وكتخلص.